6 دقائق، ولكن ما بغاتش تمشي. هذا هو المشكل. ديك لا فيديو ديال 6 دقائق ما مشاتش نهائيا، ما بغاتش. الوغ دابا غادي نحاول. ديك لا فيديو فيها ميم القراءه ديال النص والشرح، لان يقدر في التصور ما غاديش يبان لكم. الوغ هاد الاسئله هادو غوكوبيي كومبليتي لو تابلو سويفون. اذا لو برينون اي لو نون دو لوتور، الاسم الشخصي والعائلي ديال الكاتب، داتي ليو دو نيسونس، تاريخ ومكان الازدياد، داتي ليو دو ليسي، تاريخ ومكان الوفاه، لو كورون ليتيرير كيل ريبريزونت، التيار الادبي الا بغينا نقولوا اللي كيمثلو. اي بي اون دو سيز اوفر، وحده من الروايات ديالو ابار لو بيرغوريو. نزيدوا شي وحده اخرى. السؤال رقم 2، سيتيو لو باساج دون لوفر. اذا نأطروا هذا النص داخل الروايه. quelles sont les mesures voilà quelle mesure le Père Goriot prend-il pour réduire ses dépenses. اذا شنو هما الاحتياطات ولا شنو هما التدابير اللي دار باش يحد ولا ينقص من المصاريف ديالو، لان المصاريف ديالو ولاو كثار. سيتي زون 4. اذا نحددوا 4 منهم. Alors je passe. La question numéro 4. Par quoi l'hôtesse est-elle surprise en voyant Goriot sans poudre. اذا مناش هاد المضيفه ديال لوتيل، هذيك اللي كتكون في لا ريسبسيون في الاستقبال. لوتيس كتسمى لوتيس. علاش تفاجات وهي كتشوف لو بير غوريو ما داش البودر لوجهه، بمعنى ما داش اون فا دير الماكياج. 5. Relever dans le texte 4 termes appartenant au champ lexical de la richesse. ناخذوا من النص 4 الكلمات تنتمي الى الحقل الدلالي ديال لا ريشيس، الثروه، الغنى. مزيان. Alors, je passe. La question numéro 6. Complétez le tableau suivant pour dresser le portrait de Goriot. إذا باش نديروا واحد لو بورتري، واحد الوصف ديال هاد لو بير غوريو، غادي نقسموه لو تابلو. ايتا فيزيك بمعنى الحاله الجسديه ولا الحاله الماديه من النص. الحاله المعنويه الا غادي نقولوا لا مورال. اذا كاين هنايا هذا كيتسمى سي لو بورتري فيزيك، هذا سي لو بورتري مورال. مزيان. سي بحال ليتا فيزيك ولا ليتا مورال، سي لا ميم شوز. الوغ لا كيسيون 7. Ce portrait est-il valorisant ou dévalorisant. هاد لو بورتري هذا اللي دار الغوريو في النص، واش هو فالوريزون، واش كيطل يعني يرفع من قيمته، ولا ديفالوريزون بمعنى كيحط ولا يسقط من قيمته كما كنقولوا. فوالا. اي جوستيفيي فوت ريبونس، سا فو دير ديما لا جوستيفيكاسيون كنجبدوها من النص. La question 8. Ces bijoux disparurent un à un. Ces bijoux, هاد la phrase, ces bijoux disparurent un à un. La figure du style, واش la litote, la comparaison ou la répétition. Choisissez la bonne réponse. C'est bien. إذا هادو هما الأسئلة هنايا.